حبيباتي، رجعت عندكم، راني جيت عندكم حبوباتي. واش ندير معاكم دروك؟ ندير la crème تاعي. Bon، الحليب تاعي بارد، la chantilly تاعي باردة كانت frigidaire، d'accord؟ ومع الحليب voilà هاوك بارد. حنوري لكم واش ندير. Bon، الاخر تاعي هاوك، الخوخ تاعي هاوك، d'accord حبوباتي، بارد ها في congélateur نحيتو. Les cerises تاعي تاني باردة، les cerises تاعي باردة هايك. هنا كي ندير la crème chantilly ومن بعد نقسم، ندير نص هدايا حب الاخر اسمه هذا les fraises، les cerises، وندير نص بهدايا، فهمتوني؟ Donc انايا ندير عندي زوج نديرهم خياتي، فهمتوني؟ عندي زوج نديرهم parce que ندير بزاف. نعمر هذاك الاخر تاعي، نشوف برك شحال عنده. Bon، راكم تشوفوا حبوباتي، voilà la crème chantilly تاعي. بصح انا خياتي ما نزيدلهاش خياتي الاخر، كيفاش يقولوا له، السكر ولا هذاك الاخر حليب هذاك ولا non، je fais rien. ندير غير هادوما وكاس normal، كاس نص كاس normalement، بصح انا ندير كاس معمر ونطلعها ومن بعد خياتي. Voilà الحليب تاعي راه بارد بارد في بارد، كاين في congélateur. Voilà نعمر هدايا parce que درت deux sachets، d'accord خياتي؟ هكا باش ما نغلطوش رواحنا، راني دايرة deux sachets. وانا نطلع la chantilly تاعي حبوباتي. نقدمها لهنا يا خياتي، ندير هكا normalement راكم تشوفوا، نطلعها. حبوباتي والله ما قاعدة معاكم، والله يا خوتي والله تمنوا بالله حبست قريب 20 دقيقة وانا نضرب خياتي باش ولات هكايا، فهمتوني؟ وانا نزيد لها شوية ونشوف كيفاش ندير خياتي. جماعة، راكم شفتوها. والله يا خوتي قريب نص ساعة. donc هكذا يخلص، ما عندي واش نزيد لها خياتي. عييت والله، خفت انا، قلت والله ما تطلع، خفت خياتي، انا قلت ما تطلعش. نكسر طبسي، والله يا خوتي قلت ما تطلع، طولت وقعدت والله العظيم نقول لكم فايته 20 دقيقة، فايته هذه الاخرى. c'est pas vrai، ماشي كيما هذيك اللي نشريها نديرها خياتي، ماشي كيف كيف. bon كيفاش ندير انا؟ حبيت نقسمها خياتي، ندير نص بهادي. مش عارفه تشوفوا ولا لا. لا خياتي قتلني هذا الاخر، وندير نص بهادي. لازم ننقص بزاف، انا خفت ما تسقمليش، خفت la crème fraîche. ندير هنا في ال pâte خياتي ونخلي برك la moitié، قسمه ندير برك هذا ما كان. voilà واش درت، معليش هادو ما كي ديريهم الزبله تصرع. voilà حبوباتي، درك انا نجيب باش نعمر نحكي كاع لهنا، نعمر بالمغرف كبير خير. والله نجيب هذه تاع الحطبه خير تساعدني. bon حبوباتي درك هذه نخليها à part ونعمر لهنا، la moitié. voilà ندير هنا la moitié وندير هنا la moitié. voilà كيفاش درت، شوفوا خياتي، شوفوا درت في هذه la moitié. donc لازم نحركها بالاخر، نزيد شوية هكا باش نقسمهم. parce que حابة ندير les fraises، ايما و les fraises نديرهم هنايا خياتي، ونخلي شوية هكايا التزيين. voilà voilà حبوباتي كيفاش درتهم. انا كي شغل ما نحركهاش بزاف خياتي، ما نحركهاش بزاف باش يبقى لي هكايا. اي ما كانش بزاف، شوية باقي كاين، معليش. وقيلا درت هنا بزاف. voilà وحنجيب الطبسي تاعي حبوباتي، نجيب الطبسي تاعي باش هكاك ما نطولش، باش ما تخسرليش، فهمتوني، ما تحبطليش. لازم في ساعة نديرها في فريجيدير يسطر الماء واحد اليد خياتي. bon بديت ندير la moitié هكايا برك هنا، و la moitié من هيك. donc نحركها حبوباتي هكايا برك، ندير la moitié هكايا. انا ما حركتهاش مليح خياتي، هكذا حبيت، ما حبيتش نحركها مليح. voilà نحركها هكايا. كي يدخل في frigidaire bien sûr يتسقم خياتي. donc bien sûr شوية هكا، شوية la crème fraîche هذه شوية، ماشي كيما تاع بايط هادوك. والله عرفت هذيك انا قلت غالية، حبس برك ندي هادي c'est le même، فهمتوني خياتي. دوكا راني شعله ولا لا؟ لا انا قلت خياتي normal، وعلاه قلت له واش انا هادي واش هادي فيها السكر شوية وما درتش le sucre، وهذا ما كان. voilà voilà، انا حبيت ندير هكا يا طال باش نخلي بلاصة. parce que ما حبيتش نخلط المغرفات. حبيباتي voilà حبيت ندير هكا شوية بال. voilà نخلي هدايا شوية برك اللي كاين، ماشي بزاف. لو كان درت كاع الاخرى هذيك خياتي ما تجينيش مسقمه، parce que بزاف فيها بزاف الاخرى هذه. voilà دوك حنوريكم كيفاش راني نحركها حبوباتي. donc كي تدخل في الفريجيدير تتسقم خياتي. ما درتش بزاف la crème chantilly، c'est pour ça والله ما درت بزاف خياتي، معليش فهمتوني. Je n'ai pas fait beaucoup، كي نكون نحركها بزاف تولي تخسر لي. انا حبيت نخليها هكا، معليش عندها les couleurs بيضا و voilà معليش. voilà انا خفت نديرها كاع تخسرها لي خياتي، c'est pour ça معليش تجي هكايا. مهم c'est de la crème voilà وصحي. voilà voilà ما حبيتش نرونها بزاف خياتي، حبيتش نورنا نديرها بزاف. راكم تشوفوا مش عارفه الظلمة ولا مانيش عارفه، normalement ماشي الظلمة. ولا حبوباتي وانا نديرها غير هكايا، malgré ما تحركتش مليح، ماشي ما عندهاش بزاف الاخر هذا، mais خفت خياتي. لو كان نديرو كاع يخسر لي الاخرى، فهمتوني. voilà حبيت ندير نص هكا نص هكا، وهذا ما كان خياتي. دوك نجمع كاع هدايا نديرو وقت بعد هكا حتى الغدوه خياتي. جات قارصه على بالكم، والله خياتي جات قارصه. voilà مكانش ها غير شوية برك، معليش جات la couleur تاعها هكا، معليش normal حبوباتي. المهم صحية خياتي، خايفة دير لي المهم حبوباتي صحية، فهمتوني. donc تشوفوا كيفاش ندير انا ال système اللي نديرو انايا. ها الموس ما كان لي الموس ني والو، معليش خياتي ندير بالفرشيطه برك هكا، فهمتوني. باش برك يبرد يعطيلو النظرة هكا شوية شابه. voilà وهذا ما كان، الا هذاك الاخر نخليه هكاك. voilà حبوباتي. حبوباتي. voilà، على بالي نديرها في congélateur خياتي حتى الغدوه خياتي باش نجبدها ونعمر ونشوف. d'accord حبوباتي. voilà هكايا برك. اللي يحب قارص هكايا خياتي، حاجة قارصه et tout. جاتني هاي قارصه، جاتني قارصه خياتي هادي. voilà، دوك كي تبرد تسقم وتعطي لها. voilà حبوباتي، نخليها غير هكايا دروك. هذا ما كان. الى هذه ما حبيتش نحركها خياتي، ولا نحركها، خليت شوية بركة. هذه فيها خياتي، فيها لداخل، حركتها، ماشي كيما هادية فيها. donc voilà، قزح هذا كيفاش يقولوا له خياتي. voilà هكا يجي هايل. يجي glacé، يجي glacé فيه، يجي ما شاء الله خياتي. واش ندير به هذا درك انايا خياتي؟ هذا نقدر ندير له غير هكايا، juste تزيين برك هكايا، هذا ما كان خياتي. voilà donc حبوباتي، j'ai fini وجات مسوسه حبوباتي، جات هايلة، جات مسوسه وما شاء الله. voilà le glaçon تاعي حبوباتي، voilà le glaçon تاعي. ان شاء الله يعجبكم. غدوه ان شاء الله نتلاقاو. شكرا حبوباتي.